سما سما. بحلب مدينتي لسه عم صور. هذا الشي اللي عم يخلي معنى لوجودي. عم حاول ضل عم صور بلكي اقدر وثق كل هالشي. حمزة كان واحد من 32 طبيب يلي ضلوا بحلب الشرقية. حمزة أنا حامل. سما أنت أحلى شي صار بحياتنا، بس شو هالحياة اللي أنا جبتك عليها؟ رح تسامحيني؟ سما عاملينها خلاص. سما. نظام على بعض شارع، نحن ميتين. تتركي سما. مستحيل أعمل هيك يا سما، بس لا تختبرني بابني أو بحمزة يا رب. سما، عملت هالفيلم مشانك. ليش أنا وأبوك أخذنا هاي الخيارات؟ شو اللي كنا عم نقاتل مشانه؟